السلام عليكم خوتي في قناة سيمو DZ Foot. كما العادة نجو نهضروا على مواضيع المنتخب الوطني، كرة القدم، محترفين. ونجو نردو على هذه الصحافة، صحافة الهفاف، صحافة بوحنيكة. نسمعوا خوتي شهدروا على قائمة جمال بلماضي، يدافعوا على طرف ويهاجموا طرف، يدافعوا على بلايلي ويهاجموا عيسى ماندي بالكذب. قال لك عيسى ماندي ما راهش كاع يلعب. غادي تسمعوا خاوتي ونردوا عليهم بالاحصائيات ونفضحوهم ونكشفوهم كما العاده. هي كي تشوف، بديت انت بلايلي، كي تشوف بلايلي ما زقاولوش، quelle est la raison باش ما تعيطش البلايلي؟ ماذا بيا لو كان تقولها لي انت. راكم سمعتوا خاوتي كي بداها، قال له واش من السبب ما عيطش البلايلي؟ دوك الفرطاسي جاوبه يقول له خاطرش راه في 3 شهور ما لعبش. La raison انه راهو غايب عن النادي تاعو منذ تقريبا شهرين. مدة شهرين ماهوش يلعب. ماهوش يلعب، يغادر الفريق. ماهوش يتدرب، ماهوش يلعب. تقوليش ماهوش يتدرب، ما راكش تاكل معاه، ما راكش تشوفه ولا يتدرب ولا ماهوش ما يلعب ربما. ما لا. نعرفش. يتدرب. هل مندي راه يلعب؟ ماهوش يلعب. شحال عنده ما لعبش؟ كثير كثير. راكم سمعتوا كانوا يهضروا على بلايلي، تما راحوا طاكو ماندي، طاحوا على ماندي. قال له هل ماندي راه يلعب؟ بوحنيكا قال له ما راش يلعب، وكاع اللي كانوا في استديو نطقوا، قال له واه ما راش يلعب هذاك رشيد عبادي، كاع الصحافه اللي كانوا في استديو قال له ما راش يلعب ماندي. قال له شحال عنده ما لعبش؟ راكم سمعتوا بوحنيكا قال له كتير كتير ما لعبش. هادو يهضروا بلا احصائيات، يجي يهضر من راسه. هو على باله باللي ماندي راه في 3 شهور يلعب اساسي، من مارس لدروك ماندي راه يلعب اساسي، بصح ما يبغوش يمدوا حقائق وارقام ماندي الحقيقيه باش يطيحوا عليه ويكذبوا عليه. نزيدو نسمعوا خاوتي ونمدوا احصائيات ماندي. ما عنديش، ما نقدرش نقول لك حاجه ومن بعد يقول لك لا، شهرين. لا، لعب مؤخرا ولكن يدخل remplaçant. ما بلايلي دخل شويه مؤخر البارح في الليل. مندي ماهوش يلعب اكثر من بلايلي. ايه oui. قولوها، ماشي ماهوش يلعب اكثر من بلايلي. بلايلي لعب كاع la saison. خلي كيما راكم سمعتوا، قال له ماندي ما راش يلعب كاع، وماندي ما راش يلعب اكثر من بلايلي، وينطقوا كاع اللي تما في قال له هذاك الصحفي الكذاب رشيد عباد اللي عيط له بلماضي شوينغوم، هذاك الصحفي ينطق واه ايه ما راش يلعب. غادي نعطيكم احصائيات ماندي ونزيد نرد عليكم. اسمعوا خاوتي احصائيات ماندي. هاك شوف احصائيات ماندي يا بوحنيكا الفرطاس ويا بن شيخ شيبو العيب، في عمرك 62 عام، 68 عام، راك تكذب على ولد ولدك. نشوفوا احصائيات ماندي خاوتي وردوا عليهم بالاحصائيات. عيسى ماندي هذا العام ما بداش غاية، وحقا من اللي بدات البطولة الإسبانية ما كاش يلعب أساسي. كي راح المدرب تاعه اللي كان مخليه في الاحتياط، وجا المدرب تاعه اللي كان معاه في بيتيس ميرجي، رجع يلعب خطرة أساسي، خطرة remplaçant، خطرة في الاحتياط. من بعد ماندي ولا يلعب بكأس أوروبا، كل خميس الخميس يلعب كأس أوروبا. لكن من مارس لدروك ماندي يلعب أساسي. من نهار اللي لعبنا المنتخب الوطني الجزائري اللي لعب في مارس، 27 مارس، وماندي رجع للنادي تاعه وهو يلعب أساسي. شوفوا المباريات اللي لعبها أساسي، 10 مباريات أساسي. هذه الأخيرة كاع لعبها ماندي، 10 مباريات أساسي. لعب ضد ريال سوسيداد أساسي 90 دقيقة، ضد فالونس أساسي، ضد ريال مدريد أساسي 90 دقيقة، ضد ريال فاليكانو أساسي 90 دقيقة، ضد ريال بيتيس club تاعه أساسي 90 دقيقة ودا صفرة، ضد خطافي أساسي 90 دقيقة، ضد إشبيليا أساسي 90 دقيقة. جيت تكتب وما تمتش إحصائيات نيشان. على الاقل تكره ماندي، تكرهه، نتوما تكرهوا ماندي محرز، على الاقل تكره ماندي وما تبغيهش، هذا راك حر في نفسك انت وبوحنيكه، بوحنيكه وبن شيخ، راك حر تكره واحد ما تبغيهش، راك حر. بصح باش تجي تبلعط في الارقام تاعه، تكذب، ما تمدش الاحصائيات نيشان. déjà كاع les youtubeurs فتحوكم، قالوا لكم كشفه درتوها. ماندي لاعب 90 دقيقة، لاعب قريب 13 مباراة أساسي من مارس لدروك، راكم تكذبوا وتقولوا ما لعبش كتير، ما لعبش كاع، كان يدخل بعض الدقائق. ما تحشمش ابو حنيكة، ما تحشمش دير فتنة. وهذاك بن شيخ الشيب والعيب، على جال زوج طورو يكذب على ولد ولده. ما راكش تلعب، ما راكش منا. اتقوا الله في انفسكم، اتقوا الله، اتقوا الله. على جال دورو شي تكذب. ماندي يلعب 90 دقيقة، راه يلعب فيها في قريب 13 مباراة أساسي 90 دقيقة وبالدليل. وبلايلي راه في شهرين ونص ما لعبش حتى ماتش وما يتدربش، ما عندهش فريق. الله يهديكم، راك كبيرة بن شيخ، الله يهديك. السلام عليكم خوتي، وكل يوم جديد وقصف هذا المنافقين. السلام عليكم. انتم تدافعوا على بلايلي وبونجاح وعلى المحلي صحابكم، بعض المحليين صحابكم، حنا على بالنا دافعوا عليهم خاطر يتهلاو فيكم، يعطوكم الشيكولا. السلام خوتي، والقصف كل يوم.